محمد صغير وتزوج. محمد طهروه. طهروه واجب ولا مرة تزوج. عاودي شكي باغية دروك. شكي باغية. بغيت نجيبي الراجل. كي نجيب لك راجل هذا مين نجيبه؟ سيدي حاجة أنا راجل ولا حوزي بيا ولا ندورو برا ونحوسو لك على راجل. لا حوزي بيا ولا عودي على راجل. ديري بيا أنا ولدتيني ولا غادي تضربيني. كيفاش ندير بيك؟ انا نقول لك روحي انتي صغيرة تقراي وكي تكبري وتولي مرا هكا كيما شاهي ناس تتزوجي. انتي تزوجتي كي كنتي صغيرة؟ لا ما كنت، ما زوجت كي كنت صغيرة، زوجت كي كنت كي كبرت. انا بغيت تكبريني، جدتهم صغار كبرتهم جدتهم. شكون هادو؟ تاكلهم هي وما ياكلوا، تيدهم ما تخليهم ياكلوا في يدهم، تيدهم تجيبهم في روشيطة وتاكلهم في فمهم. شكون هادي؟ وجدتهم. وهاد الدموع والبكا كاع علاه؟ ها؟ مريضة مريضة، راجل مريض ويتزوج ويتزوج، لا بغات مريض ويكح. هاو راجل c'est normal يتزوج، بصح انتي مازلتي صغيرة علاش ديري بالزواج؟ بتزوجي دروك وتولي. لا ماشي نولد نتزوج. حتى تكبري وديري العرس كيما سمية، حتى ولات كبيرة تزوجت دارت العرس. يا كاع واش دهاش؟ يا رحنا للعرس تاعها وكي زوجت وتبرزت مع عبدو. ما مشيتاش. كنتي معانا كيفاش ما شتيهاش وقعدتي حداها؟ قعدت معاها واه انا عاقلة ليا بصح، بصح مشتيش كي تزوجوا هكا هكا كي قاعدين يرقصوا مع بعض. ما رقصوش، عبدو يحشم. يحشم. واه. كاع بكينا. هاي مايتي. كيش ما كاش منها؟ ما كاش منها. اي واش كي باغي يضرب وهربك هذا ومخرجه لا. ها؟ بغيتي تزوجيني. تكبري ونزوجك تولي هكا مرا كبيرة وندير لك la robe blanche وندير لك السناسل وندير لك ما تلبسيليش، ما تلبسيليش هذيك المعلقة.